السلام عليكم. الا كنتي كتعاني في الحياة المادية ديالك ولا في الحياة الاجتماعية ولا في الحياة ولا في الصحة النفسية ديالك، غادي نعطيك واحد الهرم يقدر ينفعك شوية ويعرف راسك كي غادي فين جاي. حسب ابراهام ماسلو، ال économiste الكبير، خرج واحد الهرم ديال الاحتياجات في سنة 1943. هذا الهرم هذا كيتقسم ثلاثة ديال les catégories: فيه الاحتياجات الاولية العاديه، فيه الاحتياجات النفسية psychological needs، وفيه ال self esteem ولا ال self fulfillment، يعني كتولي تحس بلي عندك تقدير الذات. كنبداو من التحت وكنطلعوا للفوق. الدري شحال قصير. كاين physiological needs، فهمتي؟ physiological، تاكل، تشرب، نعاس، تواليت. كاين عاوتاني ال safety needs، فهمتي؟ ضربك الامان، عندك دار، عندك خدمه، عندك فلوس منين تصرف. ال love need، كاينين ال love needs and love، فهمتي؟ الاحتياجات الاجتماعية ديالك. الانسان تيقول لك طبعه هو كائن اجتماعي، فهمتي؟ كيبغي يدير الصحاب ويدير علاقات اجتماعيه.